السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نهضروا على كيفاش تقدر تصاوب ارتيكل سيانتيفيك ديالك. كما كيعرف الجميع انجاز الورقة البحث او الارتيكل سيانتيفيك هي واحد المرحلة اللي ضرورية خصوصا بالنسبة للطلبة ديال سلك الدكتوراه. باش تنجز هاد الورقة البحثية ديالك كاين نورمالمون بعض لي بوين ولا بعض المحاور اللي خاصك ضروري تطرقوا ليها. اول حاجة المحور الاساسي اللي تيكون عندنا في الارتيكل هو العنوان، لو تيتر. لو تيتر خاصو يكون نورمالمون كيعكس المحتوى ديال الورقة البحثية ديالك. لو تيتر خاصو او ماكسيموم ما يديباسيش 15 كلمة. خاصو يعطي واحد لو كادر، يحدد لو كادر ديال ليتود ويحط اون ايدي كلير على لي سوجي دو ريشيرش اللي يخدم عليه الباحث. وكذلك تقدر تستعمل حتى الطريقة اللي استعملتي او لا ميثود يوتيليزي حتى هي تقدر تكون جزء من العنوان. مثلا تقدر يكون العنوان على شكل دراسة المادة X بالطريقة Y مثلا. مهم وفون جينيرال ما خاصوش يديباسي 15 كلمة. من بعد التيتر يكون عندنا الابستراكت. الابستراكت هو نورمالمون واحد جزء مهم ومهم بزاف من البحث. الهدف ديال الابستراكت شنو هو انه خصو يعطيك واحد لابيرسو او لا يشرح لنا بطريقه مبسطه المحتوى ديال الارتيكل. الوغ باش تنجز هاد الابستراكت شنو كيخصك توجد فيه؟ خاص الابستراكت اولا اون جينيرال لي زالونتور ديال 300 كلمه. خاص يكون اوبجيكتيف، تهضر بواحد لي فيرب ديرهم في الباسي ديجا انت نجزتي العمل. وخاص تكون حيادي، وكذلك تحط الهدف من الدراسه ديالك وتهضر شويه على لا ميثود اللي استعملتي او الطرق اللي استعملتي، وكذلك لا نوفوتي اللي خدام عليها شنو هي، وتعطي واحد اللمحه على الكونكلوزيون. الابستراكت ما خاصش يكون فيه لي ديسكوسيون و ليفالياسيون و لي انتربريتاسيون و لي ريفيرونس ا دوطخ طرافو. يعني خاصك فاش تحط الابستراكت ديالك خاص ما يكونش فيه لا ديسكوسيون ديال الريزولتا اللي لقيتي، ما خاصش تكون ايفالياسيون اون انتربريتاسيون ديال هذوك لي ريزولتا. الوغ كتقول لهم ها شنو لقينا فقط. وحتى لي ريفيرونس اللي كتكون خدمتي عليهم في ليتود بيبليوغرافيك ما كدرجهمش في هاد البارتي ديال الابستراكت. الو فين غادي نستعملو هادو؟ كنستعملوهم برينسيبالمون في الانتروداكسيون. في الانتروداكسيون خاص الشخص اللي غادي يقرا الانتروداكسيون يبقى مشوق باش يزيد يقرا الكونتوني ديال الارتيكل ديالك كامل. الوغ هنا شنو كدير؟ كتحاول تحط ليه كاع الابحاث اللي كاينين، يعني لي جود اللي درتي بيبليوغرافيك اللي قرابين للبحث ديالك. كتقول لهم لوتور اكس دار ليتود ايكغيك، لوتور زد دار ليتود دبليو، وغادي هكاك كلهم. وفي الاخر غادي تطرح تساؤل، غتقول لهم مثلا بان هذه ليتود الاولى دارت وهذه الثانيه دارت ولكن هذه ما دارتش ولا. وهنا سي اون انتروداكسيون باش كتدخل ليطاب اللي غادي دير انت. الوغ il faut attirer la curiosité du lecteur. من بعد
كتحط ليتود بيبليوغرافيك وكتهضر على لي زيتود بريسيدونت اللي داروا، وكذلك غادي تحاول تطرح التساؤل اللي غادي تجاوب عليه. الوغ لا ميثود ولا لي ميثود شنو هما؟ دابا اصلا فاش درتي هاد الورقه البحثيه درتيها باش توصل ولا باش تبين واحد الريزولطا. باش تبين هذاك الريزولطا تبعتي واحد العدد ديال المراحل، هادوك هما اللي كيتسموا لي ميثود. خاص نورمالمون هادوك لي ميثود اللي درتي تشرحهم بدقه بحيث ان يقدر اي باحث ولا اي شخص اخر ياخذ الورقه البحثيه ديالك يقرا هادوك لي ميثود يعاود يطبقهم يحصل على نفس الريزولطا اللي درتي نتايا اللي لقيتي. الوغ اول حاجه في لي ميثود كتحط لا كيسيون دو ريشيرش، يعني السؤال اللي كتقلب باش تجاوب عليه عن طريقه البحث ديالك. من بعد كتحط دي زانفورماسيون على ليتود اللي درتي نتايا، كتحاول تسيتويي هذيك ليتود تحطها في واحد الكونتكست. يعني انا درت هاد ليتود هذه خدمت مثلا على واحد ليليمون اكس اللي كينتمي لواحد المجموعه اكغيك، اولا كنناقش واحد الموضوع في هذا المجال هذا. المهم كتحاول تسيتويي الارتيكل ديالك. كنحاول ما نعطيش دي زيكزامبل باش يبقى هذا الفيديو هذا صالح لاي مقال علمي، كيلكو سوا في الفيزياء، في الرياضيات، في البيولوجيا، الجيولوجيا، في الميديسين، في اي حاجه. المهم كتكون تقريبا نفس المراحل. من بعد من بعد ما كتسيتوي ليتيد ديالك كدير لي دوني اللي خدمتي عليهم. الا كانوا عندك بزاف ديال لي دوني، مثلا اللي كنتي غتخدم على احصائيات، خاصك تهضر على اللوجيسيال اللي استعملتي وعلى هادوك لي زوتي اللي خدمتي بهم، واش فيابل او لا ماشي فيابل. يعني واش بالعربيه كما تيقولوا واش تقدر تعول عليهم او لا ما تقدرش تعول عليهم. كاينين دي زوتي كي سون تيستي يمكن لك تستعملهم في البحث، وكاين دي زوتي اللي ما تقدرش تستعملهم هكاك. في هذه الحاله باش تبين بان لوتي ديالك خدام، تقدر مثلا تقلب على دي زارتيكل ديال السيد اللي صايب هذاك لوتي اللي يكون شرح فيه ولا هضر به على ان عندك لوتي راه فيابل ويمكن لك تستعمله في لا ريشيرش. ثاني حاجه كيخصك تبين مثلا هادوك لي زوتي اللي خدمتي بهم واش ils sont gratuits او لا سومي اون ليسونس. الا كانت عندك هذيك ليسونس كيفاش خديتي هذيك لا ليسونس، واش تابعه اللابوراتوار، واش تابعه يعني كومون اكسيدي لهذاك اللوجيسيال. من بعد كدير لي زوتي اللي استعملتي في تحليل هذوك المعلومات باش تخرج منهم لانفورماسيون. الاول كنهضروا على المعلومات كيفاش درتي لهم لا كوليكت، ومن بعد كيفاش درتي لاناليز ديال هذوك لي دوني والتريتمون ديالهم. ومن بعد بطبيعه الحال النقطه اللي هي مهمه بزاف هي لا ليميتاسيون. خاصك تبين بان هاد لا ميثود اللي خدمتي بها عند هذه ليميت. اغلبيه ديال لي ميثود عندهم دي ليميت، ما يمكنش لك تقول بان هاد لا ميثود هذه راك كتابليكا على كل شيء ولا سميتو. خاصك تعرف ملي شنو هما لي شوز اللي كيليميتيو هاد لا ميثود اللي خدمتي بها توزو. من بعد كتجي لي ريزولطا، الريزولطا اللي وصلتي ليه الا جيت تشوف راه هي اول حاجه خاصك تكتبها في البويون ديالك، وكتتفق مع لي كوتور على الكونتوني على هذاك الريزولطا واش هذاك الشيء نيت اللي بغيتو تهضروا. علاش؟ لان اصلا هذاك الريزولطا اللي كتكون لقيتي في الاخر هو اللي كتبني عليه. كتكون انت ديجا كيكون عندك الريزولطا هو الاول، يعني عارف راسك شنو لقيتي من هذوك لي زاناليز ديالك ولا من هذوك لي دوني اللي حللتي ولا من التجربه اللي درتي. يعني عرفتي شنو هما هذاك الشيء اللي لقيتي، كتحدد الفكره هي الاولى يعني اشنو لقيت. عاد من بعد تشوف لي زوتر بارتي ديال لارتيكل. الوغ في لا بارتي ريزولطا كنديرو اون بريزونطاسيون ديال لي ريزولطا اللي لقينا.
واخا يكونوا عندك بعض الخطرات دي ريزولتا نيجاتيف اولا كما تنقول ما صدقاتش، هذيك ما صدقاتش خاصك تحطها، تقول هذه ما صدقاتش. مثلا درتي واحد ليتود كنتي كتامل باش تلقى مثلا واحد لا فالور، الوغ هذيك لا فالور ما وصلتش، الا خرجت لك ريزولتا نيجاتيف خاصك تحط. الوغ ثاني حاجه من بعد كتحط لي دوني ديالك اللي لقيتي او داكشي اللي خرج لك في ليتود ديالك سو فورما دو شيما اي دي طابلو بيان دي غرافيك، خاصك تشير ليهم في النص فاش تكون كتكتب مثلا في التكست ديالك، كتقول مثلا لقيت هذا voir la figure numéro 3 numéro 4 numéro 5 و هادوك لي فيغور خاصهم يكونوا قرابين للبلاصه اللي سيتيتي فيها الارتيكل، من غير بطبيعه الحال الا كان الجورنال كيفرض عليك باش تحط لي فيغور ابار. كاينين دي جورنال ملي كتبغي دير لا بوبليكاسيون تيطلبوا منكم باش تحطوا لي فيغور يكونوا dans un autre document ou la fin du document. Alors il faut jamais faire la discussion ou l'explication ou l'interprétation des résultats ديالنا في la partie du résultat. Le résultat كتحط les résultats فقط، شنو لقينا شنو لقينا شنو لقينا. من بعد الريزولتا كتجي الديسكوسيون. هنا في البارتي ديال الديسكوسيون كيمكن لك تناقش كيف ما عجبك. اول حاجه كتبدا كتحط لا كيسيون دو ريشيرش، كتبعها كتاكسبليكي وكتانتربريتي لي ريزولتا كيف ما هادوك الناس اللي داروا دي زارتيكل سيميلير اللي قرابين ليك لهذا الشيء الدومين اللي خدام فيه انت، كتحاول انت بنفس الطريقه تعالج اولا تلقى هذاك لا سينيفيكاسيون و لانتربريتاسيون ديال لي ريزولتا ديالك بنفس طريقه التحليل. كتعطي لي ريزولتا ديالك كتاناليزيهم من هنا، كتحط لي ليميت ديال ليتود ديالك اللي كما قلنا هضرنا عليهم في لا ميثود، بانها ما كتطبقش على كل شيء، كتطبق في هذا لوكا هذا. كتهضر على لي ريزولتا نيجاتيف، الا كانوا خرجوا لك مثلا دي ريزولتا نيجاتيف ما صدقاتش ليك شي حاجه علىها علاش وها علاش وها علاش، باش كذلك يمكن لك هاد تما كتدخل وكتعطي دوطخ سيجيستيون، كتقول بوتيتر واقيلا كان خاصنا نديرو هكا، اولا بوتيتر هاد البارامتر هذا هو اللي خسر لينا هادي، يعني كتعطي دوطخ سيجيستيون. من بعد كتهضر على لابليكاسيون او لوتيليتي ديال ليتود ديالك اللي درتي و انسي كو لي زابليكاسيون فيوتور، يعني فين تقدر تستعملها، فين تقدر تنفع هاد ليتود ديالك. من بعد كتجي مرحله ديال كونكلوزيون اي ريكومونداسيون. في كونكلوزيون ريكومونداسيون كتهضر على لو بوت جينيرال ديال ليتود اول حاجه، ثاني حاجه كتبين علاش ليتود ديالك راها مهمه، شنو هي الاهميه ولا شنو هو البلوس اللي جابت. ثالث حاجه كتحاول تعطي لا ريبونس لا كيسيون اللي كنتي طرحتي قبل في لانتروداكسيون، وتعطي دي ريكومونداسيون. الو كنتمنى تكونوا فهمتوا المحتوى ديال ان ارتيكل سيانتيفيك. بور ريكابيتولي، عندنا اول حاجه لو تيتر، بطبيعه الحال تيكونوا معاه لي زوتور، كتكون لابستراكت، الكيوردز لي مو كلي، و كوريسبوندين اوتور، الايميل ديال كوريسبوندين اوتور اللي من بعد تيكون الاوتور اللي كيهضروا معاه الناس الا كان شي بروبليم ولا باش كدير مع الكوريسبوندونس. من بعد كتجي لا بارتي انتروداكسيون. البارتي انتروداكسيون اهم حاجه فيها كتشرح pourquoi cette étude، les méthodes، كتجي comment t'as réalisé هاد l'étude، كيفاش. من بعد كيجيو ريزولتا. اهم حاجه فيهم الفكره اللي خاصك تبين هو انك شنو لقيتي، شنو لقيت بواحد الحياديه، كتحاول لا تاكسبليكي حتى شي حاجه. عاد من بعد كتكون عندك الديسكوسيون
الكونكلوزيون هي اللي كتحاول تشرح فيها وتوضح فيها هذيك الريزولطا اللي لقيتي لاش يصلحوا، شنو تقدر دير بهم. وعاد من بعد في الاخير تيكونوا عندك لي ريفيرونس اللي كتقدر شرتي ليهم نتايا في الاول باش واللي خدمتي عليهم سي ليتود بيبليوغرافيك ديالك. كنتمناو تكونوا فهمتوا مزيان هاد المراحل كامله. اللي عنده شي سؤال يخلي لي السؤال ديالو في كومونتير وان شاء الله غادي نجاوبكم عليهم. وبالتوفيق والله يعاون الجميع وشكرا.